بسم الله الرحمن الرحيم. الله عز وجل خلق الأرواح وخلق كل شيء سبحانه وتعالى، فالروح والنفس هي خلق الله جل وعلا. قال الله تعالى: وهو الذي خلقكم ثم صوركم. وقال سبحانه: يسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي. ووصف الله عز وجل النفوس فقال: ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها. وصف النفس بأن هناك نفس لوامة وأمارة بالسوء ومطمئنة. وصف الإنسان نفسه بصفات لما يتجرد قبل أن يطهر نفسه، وقال عنه الله عز وجل: إنه كان ظلوما جهولا. ويحرص الفلاسفة ومن سار في فلكهم من الصوفية وغيرهم أن يصفوا النفوس بصفات المدح والطهر والنقاء والنور مطلقا، حتى يجردوا النفس من العبودية لله تبارك وتعالى والاحتكام لشريعته المفصلة، ويفتحوا الباب للسلوك المبني على العقل والراحة والمصلحة بعيدا عن الدين وما يوجبه. وطبعا ما في عجب من كافر يبحث عن السعادة بأي طريق حق نفسه، لكن مسلم ومسلمة يبحثون عن ذلك من غير طريق الله وطريق نبيه صلى الله عليه وسلم.